يسرني ويسعدني أن أرحب بفضيلة الشيخ دكتور محمد نسيم عبد الجليل لإلقاء كلمته أصالة عن نفسه ونيابة عن زملائه فريق أعضاء هيئة التدريس. فليتفضل مشكورا الدكتور محمد نسيم عبد الجليل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سعادة رئيس الجامعة الموقر، زملائي الأساتذة الكرام، وأعزائي الطلبة، تتغمدني البهجة والسرور والسعادة أن أقوم بين أيديكم لأقدم لكم خالص التهاني والتبريكات بمناسبة تخريج الدفعة الثامنة من طلاب كلية اللغة العربية والدراسات الإسلامية بالجامعة المحمدية منصورة مالينوم. فمبارك لكم النجاح والتخرج. أسأل الله تعالى أن يجعله لكم مفتاحا للخير والسعادة، ويرزقكم الإخلاص في القول والعمل، ويجعله حجة لكم لا عليكم. أعزائي الطلبة، إنني بهذه المناسبة المباركة أتقدم إليكم عني وعن زملائي الأساتذة ببعض النصائح عسى أن تكون نبراسا للطريق في حياتكم المستقبلية بإذن الله تعالى. فأقول أولا: أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن، فإنها وصية الأولين والآخرين، وبها تنال سعادة الدنيا والدين. ثانيا: إن هذا العلم أمانة، فتحملوا الأمانة بحقها واحفظوها حق حفظها. ثالثا: التطبيق العملي لما حصلتم من العلم، فالعلم بلا تطبيق وبال على صاحبه وعلى الإسلام والمسلمين. قال محمد بن الفضل: ذهاب العلم على أيدي 4 أصناف من الناس. الأول: صنف لا يعملون بما يعلمون، والثاني: وصنف يعملون بما لا يعلمون، والثالث: وصنف لا يعلمون ولا يعملون، والرابع: وصنف يمنعون الناس من العلم. قال ابن القيم رحمه الله في مفتاح دار السعادة في الصنف الأول: من له علم بلا عمل فهو أضر شيء على العامة، فإنه حجة لهم في كل نقيصة ومنحسة. رابعا: الاستكثار في طلب العلم وعدم الشبع من طلب العلم، فإن طالب العلم مهما بلغ من العلم ومهما حصل على الشهادات فإنه لا يشبع من العلم، ويستزيد ويستكثر دائما أبدا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: منهومان لا يشبعان، منهوم في علم لا يشبع، ومنهوم في دنيا لا يشبع. صححه الشيخ الألباني في صحيح الترغيب. خامسا: التواضع ولين الجانب، فطالب العلم كلما زاد علما زاد تواضعا، فمن شيم طالب العلم التواضع. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما إلى آخر الحديث. والالتماس يوجد فيه معنى التواضع، فلا خير في علم لا يؤلف في صاحبه التواضع ولين الجانب. سادسا: التجنب من العجب والاستكبار بما
ومن آفة العلم العجب والكبر، فشتان ما بين العلم والكبر. العالم لا يتكبر والمتكبر لا يكون عالما. قال الإمام مجاهد: لا يتعلم العلم مستحي ولا مستكبر. قال الإمام الشافعي: كلما أدبني الدهر أراني نقص عقلي، وإذا ما ازددت علما زادني علما بجهلي. قال بعض العلماء: العلم ثلاثة أشبار، فمن أدرك الشبر الأول تكبر، ومن أدرك الثاني تواضع، ومن أدرك الثالث علم أنه لا يعلم. فإياك أن تكون صاحب الشبر الأول، واعلم أن عدم الاستكبار لا يعني المداهنة مع أصحاب الباطل والاستسلام وتعطاء الرأس لكل من حب ودب، والقبول لكل غث وسمين. فالكبر هو ما عرفه به نبينا صلى الله عليه وسلم حيث قال: الكبر بطر الحق وغمط الناس. أما الصمود على الموقف الحق ورفض الباطل ورده فليس من الكبر بشيء، وإن رآه جهال الناس كبرا. سابعا: اجعل غايتك الأسمى هي إرضاء الله تعالى لا إرضاء الناس، فرضا الناس غاية لا تدرك، ومن أرضى الله تعالى يرضى عنه الله، وسخر له رضا الناس وحبهم له. فكم من طلاب العلم والعلماء يسعون لإرضاء الناس فيبيعون دينهم بثمن بخس لقيمات معدودة، فتتغير كلمته بتغير مزاج الناس، وتتبدل قبلته بتبدل المصالح، وفي الأخير يصبح لعبة في أيدي شهوات الناس وأهوائهم. فإياك أن تكون منهم. ثامنا: السير على طريق الحق وإن كان أهله قليلون، والتجنب عن طريق الباطل وإن كان أهله كثيرون. فالمعيار الشرعي للتمييز بين الحق والباطل ليس القلة والكثرة، بل معياره هو ما كان موافقا للكتاب والسنة على فهم سلف الأمة، وقليل من عبادي الشكور. اعلم رحمك الله أن الحق لا يعرف بالرجال، بل الرجال يعرفون بالحق. فكم من الطامات تدخل على طالب العلم من أجل سعيه وراء ما عليه عامة الناس وأغلبهم. تاسعا: التمسك بالمنهج السلفي المتين، واتباع طريق السلف الرصين، وعدم الانخداع بالمناهج المنحرفة المعوجة الدخيلة المنتحلة، وإن جاءت في ألبسها سلفية مزيفة وسمت نفسها بالأثرية زورا وكذبا. والسلفية والأثرية بريئة منها براءة الذئب من دم يوسف. فكم من لابس عباءة السلفية تجدهم عباد الناس عنها، وما ذلك إلا ليزدادوا أبناءنا بشبابيكهم الخفية، ويختطفوا عقولهم البرية، ويستغلوا طبيعتهم الثججة بأساليبهم السرية. وكل يدعي وصلا لليلى، وليلى لا تقر لهم بذاك. عاشرا: العمل قبل القول وقبل الدعوة، فإن ذلك أحرى للقبول لدى المدعو، فإن القول بلا عمل كالجسد بلا روح. قال ابن القيم رحمه الله: علماء السوء جلسوا على باب الجنة يدعون إليها الناس بأقوالهم، ويدعونهم إلى النار بأفعالهم. فكلما قال قائلهم للناس هلموا، قالت أفعالهم لا تسمعوا منهم. فلو
إذا تريد الجرأة على الحق والتأثير فيما تقوله فلا تمدن عينيك إلى ما في أيدي الناس. إذا تريد الجرأة على الحق والتأثير فيما تقوله فلا تمدن عينيك إلى ما في أيدي الناس واستغن عما عندهم من الدنيا. فقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه جاء رجل إليه فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا أنا عملته أحبني الله وأحبني الناس. قال: ازهد في الدنيا يحبك الله، ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما في عين الناس يحبك الناس. رواه ابن ماجه وصححه الشيخ الألباني. الثالث عشر: التأدب مع الأساتذة وإيتاؤهم حقهم من الأدب والتوقير والاحترام والشكر وذكرهم بالخير والدعاء لهم وعدم الإساءة إليهم بالقول والفعل والتصرفات غير اللائقة بهم والتذلل لهم. فقد نقل الإمام الغزالي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال: ظللت طالبا فعززت مطلوبا، فمن أراد العزة فليتذلل لأستاذه. الرابع عشر: اشكروا لله تعالى أولا وآخرا، ثم اشكروا للجامعة ومسؤوليها، وعلى رأسهم سعادة رئيس الجامعة، فاذكروهم بالخير وقفوا معهم في المنشة والمكره وادعوا لهم بالخير، فإن رد الجميل بالجميل من خصال الكرام، فإن رد الجميل بالجميل من خصال الكرام، ونكران الجميل من شيم الليام. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صنع إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له حتى تروا أنكم قد كافأتموه. وأخيرا وليس آخرا، أشكر عني وعن زملائي الأساتذة وعن أعزائي الطلبة سعادة رئيس الجامعة المكرم على ما يبذل كل غال ونفيس في طريق خدمة أبنائه الطلاب، ويواصل ليله بنهاره في السعي لكل ما يخدم الجامعة وأهدافها، ويهيئ البيئة المناسبة للتعليم، ويتيح لأبنائه الطلاب راحة البال حتى يحصل لهم التفرغ التام في السير على طريقهم. سعادة رئيسنا الغالي، أبشركم بأن هؤلاء الطلبة سيكونون لكم صدقة جارية، وأن عملكم لا يذهب هباء منثورا، بل سترونه في ميزانكم إن شاء الله تعالى في يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون، وفي يوم تكونون إليه أحوج ما يكون الرجل إلى شيء. وفي الختام أسأل الله تعالى أن يجعلنا من عباده الشاكرين، ويجمعنا في الدار الآخرة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وسلم تسليما كثيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر سعادة الدكتور محمد نسيم عبد الجليل حفظه الله على هذه الكلمة الطيبة الثمينة والوصايا الغالية، فإن هذه الوصايا كانت تخرج من مشكاة قلبه، فلو أحد منا طبق هذه الوصايا في حياته والله ستكون هذه الوصايا له نبراسا ومنهاجا للحياة الطيبة والسعيدة في الدنيا وفي الآخرة. فنشكر شكرا مؤثرا للدكتور، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لأن نطبق هذه الوصايا في حياتنا المستعارة في المستقبل.